اللهم احفظ مقدش وأهلها من كل سوء، اللهم اجعل مقدش بلدا آمنا مطمئنا، اللهم جنب مقدش الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم فرج كربتنا واحقن دماءنا ووحد كلمتنا على الحق والدين يا رب العالمين. اللهم اجعل مقدش دائما في سلام، اللهم اجعل أهل مقدش دائما في أمان يا أكرم الأكرمين.